ده خد السلم معاه فوق، خد السلم معاه فوق، يعني معهش حد مش. ما تقولوا لنا حاجة يا جدعان، أي كلمتين بس هو على طول، يعني أخوكوا مزنوق. الله، زعيم أوانت أنا بقى ولا إيه؟ خد السلم معاه فوق، يعني معهش حد مش. وما حدش يسألني ولا كلمة لأني مش فاهم أي حاجة من اللي أنا بقوله. علي النعمة انت بتتكلم صح. بيتكلم صح ازاي بس يا مرسي؟ الراجل بيتكلم صح. طب أنت عارف بقول إيه؟ نعم، إحنا مش فاهمين أي حاجة من اللي أنت بتقولها دي خالص. خد السلم معاه فوق، يعني معهش حد مش بإيدنا عشان معهش حد مش بإيدنا عشان معهش حد مش. والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبة عمال يقول لي ده صحيح يا جدع. أنت سمعت ليه يا منصور؟ ده هو اللي ده صحيح بقى، زي ما هو انت قلت ايه انت، ولا عملت ايه انت، ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا حاجة يا جدع. مش فاهم منه أي حاجة. لا البتاع اللي انت عملتها ببقك دي مش علينا دي، ولا ايه البتاع اللي انت بتقول ايه يا ابني انت؟ البتاع اللي انت عملتها دي مش علينا. قول كده البتاع اللي انت عملتها دي كده، قولها كده، قولها. انا عارفها بس قول انا عارف انا البتاع دي كده، وانا اقول يا رب اهي البتاع اللي انا بشوفها في الكتاب اهي. يا جدع والله العظيم يا جدع، ده انت هايل والله العظيم يا جدع والله. انت جرالك، انت سافرت بلاد بره ولا عملت ايه انت، ولا رحت فين انت؟ قول كده بقى البتاع اللي انت عملتها دي كده، قول كده، قول الحاجات اللي انت عملتها. خد السلم معاه فوق، يعني معهش حد مش بإيدنا عشان معهش حد مش. اللهم لا تحاسبنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين.